السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حصة قصدينا. النموذج تاعنا لنهار اليوم هي وسادة، نقدروا نستعملوها وسادة العروس، نقدروا نستعملوها un coussin décoratif في الدار. باش نخدموا هاد الوسادة يلزم لنا la dentelle وهاد الحجرات الفصوص باش نحطوهم شباح، و les épingles باش نبقطوها، plus le fil de pêche وطنيبر باش تجينا الخدمة سهلة. Donc ناخدو هاد le satin، نديرو له طنيبر، هكذا نزيروه ونحكمو هاد le tissu. Donc chaque fois بالك نخيطو يقعد لنا شوية tissu نستعملوه n'importe quel tulle travaillé ولا une dentelle. Donc نحكمو هاد الوريدات، انا ما حبيتش ندي هاد الوردات اللي فيهم هاد التشرشيف، donc j'ai pris هادو simples باش نقدر نخدم عليهم الحجرات هادوك. Donc نحكمو هكذا نقطعوه، après نحولو كاع le tulle. انا واش نسحق الخيط في le travail هذا، نسحق الخيط. ناخد نقدروا نستعملوا الاخرى، صح ما تجيناش شابه، تجي trop chargée، alors ندو غير simple. Donc هاد الورده le dessin ندوه. Donc واش نديرو، نحولو كاع le tulle اللي في الوسط. كيفاش نحولو؟ بالمقص الرقيق برك، il faut faire très attention ما نقيسوش هذيك هاد الخيط، sinon راح يتفزر ويروح لنا le travail اللي سحقيناه. نقدروا نديرو هاد الخدمة فوق un coussin، نقدروا نديروها فوق un drap ولا chemin de table، نقدروا même نديروها في الحوايج. نخدمو un caftan، نخدمو هكا بهاد الطريقة. Donc انتي تكملي، انا عندي هنا راني مقطعتهم، كي تقطعيها تتحصلي على هاد الورده. نديرها لك فوق يدي باش تشوفيها. Donc هاد الورده، donc تحكمي هاد الورده، واش نديرو؟ نحطوها. انا هنا حبيت نخدم غير في un seul côté، انتي كيما تحبي تخدمي. Donc نحكمو هاد الورده نبقطوها ب les épingles. علاش قلت لك استعملي طنيبر؟ باش تجيك الخدمة سهلة، طنيبر يوقف الحاجة هكذا هكذا. Donc كي نبداو نخدمو وحدها وحدها راح تتشد الخدمة، c'est pas la peine نخدمو نبقطوها قبل ومن بعد نزيدو نديرو فوقها الحجر. نحكمو مرة وخيط. نحكمو هاد الفصوص هاد الحجرات نحطوهم. Donc توزعيهم انتي و le choix ديالك. انا هنا خيرت ندير حبه حبه، donc نتيا و le choix تاعك، حبيتي ديري plus، حبيتي ديري فصوص هكذا. انا بالعاني هو لازم يكون كيما اللون تاع ال tissu كيما اللون تاع العقاش. انا بالعاني خيرت لكم tissu foncé باش تبان الخدمة، نتوما لازم يكون tissu pareil للحجر، sinon يخرج شباب. هكذا وتكملي كاع. كيما قلت لك تحبي ديري فصوص، تحبي ديري سمسم رقيق. انا بلاني اخترت هاد الموديل، هاد النوع تاع السمسم. باش يبان، يولي عندك un tulle travaillé برك، le travail تاعو يكون باليد مخدوم. Donc كي نلحقوا لهاد الورده، كيما راكي تشوفي هنا عمرتها plus، هاي ليك هنا عمرتها، درت لها زوج حبات باش ندير la différence entre les feuilles و les fleurs. نقدروا نديروها كانت بال doré ولا ب l'argenté، mais de préférence تكون على حسب la couleur تاع ال tissu. Donc نعمر قاع العتيج، نديرها هكذا معمرة باش تبان لي. انا وعلاش درت هذا سمسم؟ باش يبان le modèle، يبان les différents dessins اللي كاينين. Donc نحكموها، ما نديروهاش مع الخط الاول، نديروها في الخط الثاني parce que مانيش حابة نغطي كاع العتيج هكذا. كيفاش نديرو؟ نجيبوها من فوق، ونشدو بزوج حبات ولا بثلاث حبات، ونبداو نزيرو في السمسم. هكذا نخليه واقف باش تشوفي كيفاه. هاد les coussins نقدروا نديروهم مع un couvre-lit، نخدمو لهم même le couvre-lit تاعهم هكذا. هذيك العتيج معمرة. Donc تكملي كانت هاد les fleurs تاني ديريهم زوج حبات زوج حبات، والوسط تاعها ديريه ثلاثة، نزيد نوري لك الوسط، وتكملي الورقات حبة حبة باش نديرو. Donc chaque fois نخدمو نحو les épingles parce que ça y est الخدمة تاعنا تبقطت. Donc انا في الوسط قلت لك ندير 3 حبات باش نبين c'est هذاك الوسط تاع الزهرة هكذا. وتكملي. انا عندي un autre modèle كانت تاع هنا درت la dentelle، هنا درت le tulle travaillé، ولهيه درت la dentelle، نحيت لها les feuilles les fleurs plutôt، نحيت لها les fleurs sans tige و sans feuilles، نحيت برك الوريدات وخدمتهم. دوك نوريلك c'est la même méthode كيفاش قطعت، زيد نوريلك برك كيفاش خدمتهم. كنحي هاد التنيبر و j'utilise l'autre. هادي هاي ليك. Donc نزيد نكمل في هادي باش تشوفي، يعني ما نقدروش نديروها برك في le tulle travaillé، نديروها même في la dentelle. هكذا نزيرها. انا هنا راني بديت باش نبين لك برك كيفاش تجي ونوري لك كيفاش ديري. قطنيبر كي يكون tissu رقيق يتزير وحده، كي يكون tissu خشين لازم تحلية وتعاودي تزيريه هكذا. وعلاش استعملت الطنيبر؟ باش تجي هكا كي تكون مرفوده نقدر نخدم بها facilement. Donc كي شفتيه تاعولك c'est le même travail كيما الاخر. Donc انا نخدم لك هادي. Donc تحكمي الورده من ال tissu كيما درنا هدايا، نقطعوها ومن بعد تبقطيها غير ب épingle. هاني كاني مديرتها ب épingle نوريلك هكذا برك. Donc كي نديرو هاد السمسم تولي الحالة. مشدودة، تولي الوردة مشدودة. ناخدو برك خيط. donc انا هادو مكملين، نزيد ندير قدامك هادية. donc نحكمو الوسط، انا الوسط تاع الزهرة نديرو فيه حبة حبة، نديرو حبة حبة. نقدروا نحو هاد السمسم هنا ونديرو الفصوص، mais انا ما حبيتش ندير فصوص، حبيت ندير سمسم. les pétales راح نعمروهم parce que راهم هنا بالطول، donc نعمروهم plus باش يبانو، نعطولهم une forme، un dessin هكذا. نزيد حبة، c'est la grande، نزيد فيها حبة باش تبان بلي هاي كبيرة هكذا. نزيد ندير pétale واحدة أخرى. هنا la pétale صغيرة ندير فيها 4 حبات. نزيدو نديرو وحدة. نقدرو حنا باش نديكوريو بيهم في الدار نديرو les coussins هادوما، نديرو deux معمرين ونديرو الاخرين فارغين باش ما تكونش الحالة مشارجة، parce que هاد les coussins كي يكونوا هكا مخدومين كديريهم برك وحدهم تولي الحالة chargée. نزيدو نخدمو معاهم le chemin de table تاعهم، ان شاء الله نوروه لكم. يولي ديكور تاعك متناسق و spécial ليك نتيا. donc كيما راكي تشوفي هنا، donc تكملي تعمري كاع les pétales كيما هادوما. وهذا le modèle الاول هاوليك كيما هذا. donc انا j'ai pris هاد الورق هادية نوريها لكم هنا، راهي نوريها في الوسط باش تبان منا لهنا. donc عمرنا les tiges عمرناهم كاع، وهنا الوريقه درنا فيهم حبه حبه، والورده les pétales تاعها درنا 3 3، والوسط ديالها درنا فيه 4 ولا 3 كبار باش تبان la différence entre les feuilles و les pétales والقلب تاع الزهرة. donc هذا هو le coussin تاع نهار اليوم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتوفقوا فيه وديكوريو كاع دياركم به. نتلاقاو في حصص اخرى ان شاء الله، والسلام.